قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يتكبراتشوه وندموتشي إن أهتوتشي إن شاء الله بزاريو كفل جزياتشن دقمو سباه لتنيا كفلاتشنن يمناينو ميهونو ባለፈው ትምህርታችን ላይ ስለ ባቡ ላይ ያየን ነበርና ስሟ የላ ስም ወይ ሙፍረድ ወይ ሙዳፍ ወይ ሸቢህ ቢልሙዳፍ ይሆናል ብለናል። إذا كان اسمها مفردا مفرد በሆነበት ጊዜ የበስሪዮችና የኩፈዮች እይታ ይለያያል ብለናል። البصريون رحمة الله عليهم من دنو ميلوت مبني مفرد كهنا. المقصود بالمفرد الذي لم يكن ايش مضاف ولا شبه، هذا المقصود. السو مبني ميهونو. لماذا بني؟ لتضمنه معنى من الاستغراقية، هذا ذكرنا. طيب كفيش كهونو جن معرب نون ميلوت. لا رجل معرب، لا مسلمات معرب، لا مسلمين معرب. معرب كهنا لا رجل لا تنوين لم نودك إبرار، لا رجلا لم نتلت. قالوا حذف للتخفيف لتركبه مع لا مع اسمها مركب سلهنا، والتركيب يقتضي التخفيف. تركيب دقمو تخفيف يسفر دال، فأصبح التنوين محذوفا. تنوين يتقال بمكنيات لازينه يلال. إذن وانصب بلا في النفي وانصب بلا لو لا من بلا نبر لفظا عند الكوفيين مثلا، أو محلا عند البصريين مثلا، مفرد هنا بلا. أما إذا لم يكن مفردا بأن كان مضافا وشبيها بالمضاف فذاك ينصب اتفاقا وهو معرب. مثلا لا صاحب علم ممقوت، لا صاحب علم، أيجوت لا صاحب علم، صاحب مضاف، علم مضاف إليه، أصبح على أي شيء؟ أصبح معربا منصوبا وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. تقبابان يا جماعة. إذن لا بد مضاف بهنا بتجزي معرب الانجلي أنا نقر لي هنا يتكلم. تنوينه ما كم طبعا يورك على لأن الإضافة والتنوين لا يجتمعان. إضافة أنا تنوين أبرو ميمط ونقرو شايد له متعلق له. تقبابان كزيمة من النسات شبيه مضاف ميون. لا طالعا جبلا حاضر، طالعا منصوبنا وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، والتنوين موجود لأنه لم يكن مضافا. مؤرم مهون ميتاكم هندوم تنوين ممتاتنا زيجا، تنوين يالش نو ندبي مكارا. تقبابان لمن كالاتشوين مضاف على لما إضافة له يكون تنوين ودك أو لكونه مضافا. خير كذي من الناس هذا هنم لببلو وانصب ميلون قداس محلا مفرد هنا مبني سيوان ببصريوش لفظا مضافنا شبه مضافا إن مفردنا بكفيوش وانصب ميلو لفظا ميلون بزي ما تركوا بيتشالا على ما رثنا على كل حال. أظن الأمر واضح، قلت هنا يمسلين إن شاء الله تعالى. ثم قال المصنف رحمه الله: وارفع إذا كررت نفيا وانصبي أو غاير الإعراب فيه تصبي، تقول لا بيع ولا خلال فيه ولا بيع ولا خلال يلعن. من مالتنا
تقول مثالي تلال وارفع عفوا وارفع رفع تادرق له إذا كررت نفيا إذا كررت نفيا أي نافيا من إطلاق المصدر وإرادة إيش اسم فاعل نافيا هنا أفراش نكو بتدقاقمه ما نوسو لا معرفت لام بتدقمازه أي مع نكرة أخرى بيهون كليلا نكرا قاهنو نو نجي لا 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 ما لا تعرف لان راسها مرقم ما لا سايهون كررتها مع نكرة أخرى فقلت لا حول ولا قوة أيوه لا قوة تدقمج بيهون ستدقم قوة ملوك ألقاه يعني مع نكرة أخرى لا رجل ولا امرأة لا رجل في الدار ولا امرأة ولا امرأة لا أمتوهات سامت بيهون بتشان سيهون امرأة ملوك ألقاه يعني مع نكرة أخرى وأنصبنا الذي باركبت جزيه رفعنا ورفع إذا كررت نفيا من دون رفع متارجو لا رجل في الدار ولا امرأة لا حول ولا قوة إلا بالله مالتنا وانصب نصب متارجا لها لا حول ولا قوة لا رجل ولا امرأة تلاله وانصب على وسط ويم دقمه ولا امرأة لا حول ولا قوة هم جال أو غير الإعراب ويم دمو إعراب دبلالك فيه أي في التركيب الذي فيه التكرار تكرار اللبت التركيب لا يكو تكرار اللبت تركيب عرفتنا نقول لاي مغايرة ما راقم تجلاله تصيب الصواب تصيب الصواب صواب يقينه بالله مال خير مثلا لا حول ولا قوة هنا أدبار لكم بين النصب وين لا حول ولا قوة إلا بالله هم مغايرة الإعراب بالال وارفع ملولاي كل النكرتين بلما ترقوا من جلاله لا حول ولا قوة لا رجل ولا امرأة طيب وانصب كل النكرتين كل النكرتين لا حول ولا قوة ويم لا حول ولا قوة لا رجل ولا امرأة أو غير الإعراب في تصبي أهم ما دبالكنا ما دبالك دمه بقول التاينتنا لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة تقابل هم قبطي عند ترقم ولتنيا ترقم وارفع إذا كررت نفيا النكرة الأولى لا حول ولا قوة تلاله وانصب النكرة الثانية تقول لا حول ولا قوة طيب أو غير الإعراب في تصبي هي ندمو قلبت تتعرقوا عليه يهونون يمجمرات من رفع ولتيث نصبا نبرم ياركو إجاء الأول منصبا والثاني مرفوعا فتقول لا حول ولا قوة طيب في هذا التركيب أمست نقر نونا يالو يهن المواقع أسفل لقال أمست يبلتال طبعا بنقرات الله لكن بالاختصار باجروا يهنو مين نقروا مين نسوا مين انقديه لا مع نكرة أخرى ستدقاق لا حول ولا قوة سبال فيه 5 أوجه أمست هدتو تشالو أمست يانبابا بسرعاتو تشالو الأول من هذه 5 يمجمرو هولتون يمجمرون رفع تعرقنا هولتين يولاي هولتي فكرة فتقول لا حول ولا قوة تمساسي هندبل لا حول ولا قوة هولتبل هيا إذا رفعت النكرة الأولى فيجوز لك في النكرة الثانية وجهان يمجمريت نكرة رفعك تدرجج هولتين يتري هولت وجهنا مفكر من رأي هولتوا هنا نسلون تقابلنا يا جماعة طيب هولت تاجين مالسنا أمست تكون يالله سوستنيا ويم دمو سوستو إذا نصبت النكرة الأولى أو جعلتها مبنية على الفتح فقلت لا حول لا حول كالك فيجوز لك في النكرة الثانية 3 أوجه نكرة ثانية لي 3 وجه فكرال الوجه الأول لك عندما جمروا نص مارك لا حول ولا قوة
አንድ الوجه الثاني የመጀመሪያው መብንያ ለፈት አድርጎ ሁለተኛው ላይ ነስቡን ግልጽ ማድረግ لا حول ولا قوة بالتنوين يا جماعة عندما جمر ولا قوة ولا قوة هذا بالعطف على محل ما قبله بالعطف على محل ما قبله عطف المفرد على المفرد ሁለት ሶስተኛው የመጀመሪያው ፈት አድርገው ሁለተኛው ረፍዕ ማድረግ ነው لا حول ولا قوة لا حول ايش ولا قوة قدم ሁለት አሁን ሶስት ስንት ሆነ አምስት ይደገም لببالو هذا أمر مهم لا حول ولا قوة ولا قوة ولت لا حول ولا قوة ولا قوة ولا قوة صست نهار تامست مالتي هنا طيب متنو لاي ይሄን አምስቱን ሁሉ ማግኘት ይቻላል ወይ መትኑ ላይ አዎ ይቻላል ታስተውሱ ከሆነ ልብ ካላችሁ ሁለት አይነት ትርጉም ተርጉሚዋለሁ በየትኛው ትርጉም ነው አምስቱን የሚያስተረጉመን እንመልከት طيب شوفوا الآن وارفع إذا كررت نفيا كل النكرتين لا حول إيش ولا قوة أنت وانصب كل النكرتين لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة እዚህ ጋር ሁለት ነው ያለው እንተበይ ቅድም አንድ አግኝተናል እዚህ ጋር ሁለት አገኘን ሶስት እየሆነ ነው لا حول ولا قوة ስለጨመርን ነው ሁለት ይሆኑ لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة ተግባባን ባይሆን እንግዲህ ወንስብ የሚለውን استعملناه في البناء وفي الإعراب ولا قوة بالنبات ቀጥታ ነሱ ነው የሚባለው እሱ لأنه لم يكن مبنيا ولا قوة بالنبات ግን መብንይ ነበር ወንስብ ያለው ቃል እሱ እንዲይዙ አድርገናል ወይም መሐልን እንለዋለን ችግር የለውም على كل حال ሶስት ያገኘን ነው أو غاير الإعراب ብሏል أو غاير إيش الإعراب وارفع على ላይ مغايرات አደርጋለህ ምን ትላለህ لا حول ولا قوة ትላለህ ማለት غايرت الآن ስለዚህ أو غير على ላይ ይሄን አገኘሁ አንድ ሶስት አገኘ አራት አምስተኛው ወንሲብ አለው ላይ غير الإعراب ታደርጋለህ ወንሲብ አለው ላይ كل النكرتين النبر يعني غير الإعراب የሚለውን ትሰራለህ ወንሲብ አለው ላይ فتقول ايش من ትላለህ مغايرة ስታረግ لا حول ولا قوة ትላለህ النكرة الأولى ايش تجعلها مرفوعة والنكرة تجعلها منصوبة والنكرة الثانية تجعلها مرفوعة لا حول ولا قوة تلالة وارفع على ولاي لا حول ولا قوة نو تقبلان يا جماعة فلذلك أمستم لكم أمست هلو كذي بيت لي ما قنيت يتشالا على بلوال ودفيت الزوجار مياه زال لمن نسو كفتابه على النيالن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذن هذا البيت مصنف ولا يالو مصنف يتكسو أمستن وجه تقلو يزال رفعهما وفتحهما من الشطر الأول يقنيان على لمن من الشطر الأول ارفع كل النكرتين سلال وانصب كل النكرتين سلال ليلو دقمو أو غير الإعراب كالون ميكنيو ممكنياتهم المغايرة تصدق بجميع ما تقدم من الخمسة كمستوشو بهلم لا يتمتشال لكنا عندو اعتراضنا تقومنا أقرب بيبال نصب ميلون قال استعمله أحيانا للبناء وأحيانا للإعراب فهذا لا إشكال فيه ممكنياتهم نصب ميلون عندهم هين قال لمؤرب بشام يتقموتنا مبني لي فتح النوم يتقموت هذا هو الفرق بينهما بس وإلا الكلام صحيح وكلامه أيضا مشتمل للأوجه الخمسة كلها أمستوشم هلاتشم لتقاللونه
وارفع كل النكرتين وانصب كل النكرتين وانصب كل النكرتين على ولا ሁለት እንዳለ ባይሆን ያዙልኝ لا حول ولا قوة ولا قوة وغير الإعراب ደግሞ لا حول ولا قوة 3 4 وانصب على ولا ደግሞ لا حول ولا قوة هنا አባሉ تقول ምሳሌውን እንመልከት ትላለህ لا بيع ولا خلال ሁላቸውም ረፍ ለሆኑበት ገባይም የለ ሰዳቃ ጓደኝነትም የለ فيه أي في يوم القيامة يوم القيامة ጓደኝነት ምንም የለም እንግዲህ የለውም الأخلاء بعضهم يومئذ لبعض عدو የሚሆነው طيب ولا بيع ولا خلال ولا بيع ገባይም የለ ولا خلال إخلال نسخة አለ الإخلال المعايبة نور مالنا الخلال الصداقة كما قلنا طيب ولا بيع ولا خلال ولا إخلال ገባይም የለ አንዱን ማነወርም የለ ውድጅናም ጓደኝነትም የለ انتهى الأمر አብቁቷል እያለ ነው لا بيع ولا خلال وارفع كل النكرة ላለው ምሳሌ ይሆናል ولا بيع ولا خلال በየተቀራሁት ደግሞ ወንሲብ كل النكرة ላለው ይሆናል ولا خلالا ያው ጽሁፉ ያስቀራም እንጂ በዛም ሊያስከር ይችላል ወንሲብ كل النكرة ላለው ሊሆን ይችላል በሉ طيب ثم قال رحمه الله وإن تشأ فافتحهما جميعا ولا تخف ردا ولا تقريعا وإن تشأ أيها القارئ كفلك فافتحهما ሁለቶቹንም ነክራዎች ፈትህ ታረጋቸዋለህ جميعا ባጠቃላይ لا حول ولا قوة تلاله ولا تخف ردا ولا تقريعا የመላሽ መለሳና የወጫፊን ውጨፋ ወይም የዘጋሊን ሰው ዝገላ አትፍራ ምክንያቱም لأنك على الصواب موبخ አንተን የሚወጭፍ የሚያጨረፈርፍ የሚያወግዝ የሚኮንን ቢመጣ كلامك صحيح ንግግርህ ትክክል ነውና አትፍራ አያለ ነው እቺ ቤት ተቃውሞ አላት እቺ ቤት ተቃውሞ إما أن يلزم منها التكرار وإما أن يلزم النقص كامستوچ ወይ መቀነስ ይመጣባታል እቺ ቤት ካለች ወይም ደግሞ ተክራር ይዛታል ልብ በሉ ይሄን ምን ለማለት ነው في البيت السابق وارفع من بلنال كل النكرتين عدل وانصب كل النكرتين أو غير الإرابة سلازي كل الأوجه الخمسة داخلة مكنياتهم وانصب على ولا كل النكرتين قال قطعوا يا جماعة كل النكرتين قبطوا ويسرق قبطوا لكم لا حول ولا قوة لنا لا حول ولا قوة على ولا يكو وانصب كالو استجابة قالوا يالله طيب ذاك قبا وإن تشاء فافتحهما جميعا له كفلك ሁላቸውንም فتح አርጋቸው አለ ምን معنى هذا اذا هل هو صحيح كفلك ሁላቸውንም فتح አርጋቸው ወንሲብ كل النكرتين ስንፈስረን የለም ወይ لا حول ولا قوتنا لا حول ولا قوة قبطوا የለም ወይ لماذا يقول وإن تشففتهما اذا لازم هو التكرار በዚህ ትርጉም በኩል ተክራር ነው ያዘው በአንደኛው ደግሞ شوف وارفع بني ترجم النكرة الأولى وانصب النكرة الثانية لا حول ولا إيش قوة أو غير الإعرابة يهنن قلبت فتقول لا حول ولا قوة ሁለታቸው مرفوع የሚሆኑበት በትና ሁለታቸው መንሱብ የሚሆኑበት ከዛኛው ቤት ላይ ወርፋ اذا كرتنا في منصب ከሚለው አልተገኘም ማለት ነው لأن قوله وارفع النكرة الأولى قلنا وانصب قلنا النكرة الثانية أو غير الإعراب فيه ما لدمه هن راسه مقلبتنا ሁለታቸው فتح የሚሆኑበትን ደጋመጣህ وإن تشاء فافتحهما جميعا ولا تخف ردا ولا تقريعا ሲላ መጣ ይሄ በጣም ጥሩ ነበር ነገር ግን لازمه سكوت الرفع الاسمين ሁለቶቹ ስሞች مرفوع የሚሆኑበትን ግን ሳይናገር ቀረ ملحاو ناقش هنا مال إذن هذا البيت وإن تشاء فافتحهما جميعا له ወይ ቁሱር ያመጣል ወይ ተክራር ያመጣል ገባችሁ ነው ያልኩት ወይ ተክራር ያመጣል ወይ ቁሱር ያመጣል ተክራሩ በምን ወጅህ ነው ቅድም እንዳልኳችሁ ወንሲብ የሚለው كل النكرتين ስለገባ ነው በመጀመሪያው ተፍሲር ማለት ነው وذاك هو الصحيح ايضا ቁሱር የሚያመጣው ደግሞ ወርፋ ነክረተ ኡላ ወንሲብ ነክረተ ፋይና ካል የሁለቶቹን ፈትሐ አመጣ የሁለቶቹን ረፍዕ ግን ሳይመጣ ቀረ ነው
ስለዚህ هذا البيت الأولى إسقاطه عدم الإتيان به تبلو تقاوم قربلت نبر أجاب بعضهم ملس ستوال مثالي وقار أرقونه فقالوا إن هذا البيت في قوة المثال وليس المقصود منه بيان الحكم بيان الحكم حكم ما قلت أر لم يتفلقوا إنما المثال مجرد المثال شوف كيف ذلك تقول لا بيع ولا خلال لتتشوم رفعه نبت مثالي هنا ولا بيع ولا خلال يمجمر فتح هنا ولتنياو ضم له نبت تقبل يعني المغايرة لا مغايرة مثالي هنا طيب وإن تشاء لك فلك أنت فافتحهما وإن تشاء مثال فتحهما بالترجمة فتح يميدرجبت مثال كفلك فافتحهما جميعا أهون زقوا يألفوتن لا بيع ولا خلال ويم ولا بيع ولا خلال بله تاسكم طوال تقبل فتح فترجه لتون كفل خلاص لأن المثال هذا جاهز وممكن فإذا وإن تشففتهما جميعا يالو مقصود حكم مجلس صايهون مثالي مجلس نيتفلقوا يقباسون يا جماعة مثالي مجلس نيتفلقوا مثالي دقمو እንደፈለገ ማምጣት ይቻላል ነው እንግዲህ ላም በተመለከተ ነው የሙዳፉንና የሸፍ ሙዳፉን መቼም አልጠቀሰም لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ምንድነው ይሄ لا مانع لما أعطيت ይሄ شبيه بالمضافنا مضاف منصوب ነው የሚሆነው አይደል مضافنا شبيه مضاف كهونه منصوب ነው የሚሆነው ሙዕራብ ናቸው በብንያ አይደለም لا يكون مبنيا انما ايش منصوب بفتحة ظاهرة طيب كذي بمنسات مصنفيو طبعا انا نساتشون بياچوالو لا صاحب علم ممقوت او مبغوض لانه صاحب علم اين الإعراب وكيف الإعراب لا نافية الجنس تعمل عمل إن مبنية على السكون صاحب اسمها مضاف منصوب على متنصبه فتحة ظاهرة في آخره كذلك شيء بالمضاف لا مانع لما أعطيت شيء المضاف نهي لا مانع بنقرات ليه مبني دايما مسلاتو يا جماعة لا نافية للجنس تعمل عمل إن مبنية إيش على السكون مانعة اسمها منصوب على متنصبه فتحة ظاهرة في آخره لا رجل دالوا أدلم لا رجلكم مبنيين وبلنا لا أدلم عند البصريين يهند صار له لماذا تنوين يودك أو لمشابهته المضافة بالطول نو لمشابهته المضافة إيش بالطول طولو بمن تجنيا رزمته بمن تجنيا كارك لأنه سيعمل فيما بعده فأصبح كالمضاف عنده مضاف هنا له أشبه الشبيه بالمضاف كالمضاف فكما أن التنوين تسقط في المضاف كذلك سقطت في الشبيه بالمضاف نو هذا مذهب لبعض النحويين على بلدال لا يلالو لا مفررنا ولا مالتهم يهدو سوى تشالو لا مانع مفررنا ولا رجل دالنو لما أعطيت الكون متعلق على شيء محذوف لا مانع لما أعطيت مانع لما أعطيت بلو وده تقدر يهدو سوى تشمالو قدي يمفررون على كلين تناقرال يمضافنا شيء مضاف دمال تناقرم لكن حكمهما أيضا شيء بسيط وإلى لقاء آخر فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا